ياغي الفنانة اللبنانية، بنت الملحن الكبير عبدو ياغي. نورتي راديو المشاهير. Thank you. مطرب مبدع. مبدع بيجيب مبدعة. ميرسي، كلك ذوق، ميرسي. يعني شفناكي بالتمثيل وشفناكي بالغنى، عم طلعتي بتنين. ميرسي، كلك ذوق. بسم الله عليك. ميرسي كثير، كلك ذوق. فخر للبنان وعن جد one level. ميرسي كثير، كلك ذوق، ميرسي. بدي تخبرينا اليوم شو بدنا منك، موجودين One Lebanon. أنا هيدي ثاني سنة بشارك ب One Lebanon وإلي الشرف كون موجودة لثاني سنة. طبعا هيدي السنة حيصير نحن كثير كتار، أكثر من السنة الماضية، وهالشي كثير حلو. الليلة أنا حغني بأغنية One Lebanon، وحغني medley ب medley لست صباح الله يرحمها، ورح غني ب medley لأستاذ الياس الرحباني الله يطولنا بعمره. نعم، هلا كان معنا من شوي. ايه نعم. خبرنا في شيء عم يتحضر، بس معلش. ان شاء الله ان شاء الله. Surprise. ان شاء الله يا رب. بريجيت، شو عم تحضري حاليا؟ حاليا انا already نزلت لي غنية اسمها من الفضاء، كلمات والحان استاذ سليم عساف وتوزيع استاذ عمر صباح. انت ناعمة. كلك ذوق، ميرسي كثير. نعم. وبدي اصور كليب من على الارض قريبا، وان شاء الله انه اكيد حتعرفوا فيها اكيد. نعم، في شيء اسم المخرج جديد؟ لا لا هلا لا، ما في شيء، ما في اقول شيء عن الموضوع. انتاجك الخاص؟ نعم، انتاجي الخاص. Okay. نعم. لازم هيك نعمة من لبنان، شركات كلها كلك يعني ان شاء الله ان شاء الله. نورتي راديو المشاهير. ميرسي. تحية لك من القلب من اعلامي على اشرف. ميرسي لكم لوجودكم لهون الليلة، ميرسي كثير. Thank you.